سترت وكم من فادهم من البلاء عقلت وكم من إثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست له نشرت اللهم أذم بلائي وأفرت بي سوء خالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وابسني عن في بعد عملي وخدعت للدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يجب عنك دائي سوء عملي وفعلي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا إلهي وربي من لي غيرك إلهي وربي أسألك كشف ذري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي وكمن اتبعت في هوى نفسي ولم أهترس فيه من تزهيل غدوي فغرني بما أهوى وأساده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاغك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليهم في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك
اللهم فاقبل عذري ورحم شدة ضري وفكني من شر وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وصالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد تمهيدك وبعد من تبار عليه قلبي من مغرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدليت أو تشرد من آبيت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا ولا ألسن لتقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوار سعت إلى أوطال تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنا ما كذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا رب يا كريم وأنت تعلم ضعفي أن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكروه